السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس مات كو ال. في الحصه دي ان شاء الله غادي نشوفوا البارتي الثانيه بالنسبه للكوريكسيون ديال ليكزامان ديال لاناليز 2 صافي. بالنسبه لهاد ليكزامان ديال فيه ستيبني من 2019 2020 صافي، يعني ساعه ونص راه كان مشارجي صافي، يعني خصك تكون كتخدم بالزربه. انا راه حيت كنشرح لكم راه نديرو فيه يمكن شي ساعتين ولا ساعتين قل شي حاجه صافي، حيت كنشرح اما بيدك راه خصك تزرب عليه. اذا هنايا وقفنا في التمرين الثاني. السؤال 3 هو اللي كنبقى لينا اخر سؤال فيه. قال لك étudier les valeurs de réel alpha la nature de l'intégrale i alpha. غنعطيو لا ناتور د اي الفا على حساب داك القيم ديال الفا. اي الفا شنو هو الانتيغرال من 0 حتى بلس لانفيني ديال اش د اكس اس الفا ناقص اش ناقص 3 مقسوم على اكس جذر اكس وهنا زائد اكس اس 1 على 5 ديال اكس. اذا هنايا لاحظتي راه عندي المشكل في زيرو، عاودتي بزيرو كتعطيك زيرو بلس لانفيني راه كي كتشوفها كتعرف بلي راه انتيغرال جينيراليز، يعني المشكل عندي في زيرو في بلس لانفيني. بما ان المشكل عندي في زيرو في بلس لانفيني غادي ندخل بيناتهم. هذه الا سميتها الفونكسيون، هذه الا سميتها كامله سميتها اف دو اكس. فهنا ندخل بيناتهم شنو؟ ندخل بيناتهم عدد، مثلا ندخلوا واحد. حنا واحد كندخلوه دائما تقريبا الانتيغرال من 0 ل 1 اف دو اكس دي اكس العلاقه تشارج زائد لانتيغرال من 1 لبلس لانفيني ديال اف دو اكس دي دو اكس. يعني بالنسبه لي انا اي الفا غندير ليتود ديال الكونفيرجون ديالو بالنسبه لزيرو وبالنسبه لبلس لانفيني. اذا اوفوازيناج ديال زيرو، شنو عندي اوفوازيناج ديال زيرو؟ لاحظ معايا باللي البسط ما عندي ما ندير فيه، يعني اكس اس الفا ناقص 3 اوفوازيناج زيرو كيكافئ نفسه، حيت لا عوضتي بزيرو عيطيك زيرو ياك. بالنسبه لذاك المقام اللي هو اكس جذر اكس زائد اكس اس 1 على 5. شنو هي اكس جذر اكس؟ اكس جذر اكس راه هي اكس في اكس اس 1 على 2 اللي هي اكس اس 1 زائد 1 على 2 اللي هي اكس اس 3 على 2. اذا بالنسبه لاكس جذر اكس هو نفسه اكس اس 3 على 2. مزيان. اذا هنا اوفوازيناج زيرو، اوفوازيناج ديال زيرو يعني في زيرو كنديو ملي كتكون بولينوم كتكون المكافئه ديال البولينوم في زيرو اللي هي اصغر يعني اصغر وحده عندها يعني اصغر اس صافي. مثلا اللي كان عدد كيكون هو داك العدد. هادشي بالنسبه للبولينوم. الا كانوا اكس كتشوف داك اكس اللي عندها اصغر اس. هنا واش اس 3 على 2 ولا اس 1 على 5؟ شكون الصغير؟ 3 على 2 ولا 1 على 5؟ 1 على 5 هي الصغيره. اذا هذه اوفوازيناج زيرو راه كتكافئ لينا 1 على اكس اس 1 على 5. مزيان. كتشي موحده ولا شي حاجه كديرها. اذا بالنسبه لي هنا لاحظ معايا باللي الا كانت اكس زائد جذر اكس، اكس جذر اكس زائد اكس اس 1 على 5 في زيرو كتكافئ لينا اكس اس 1 على 5. فالفونكسيون اف دو اكس كامله شكون كتكافئ؟ الفونكسيون اف دو اكس وفوازيناج زيرو شاش كافئ لينا؟ البسط ديالها راه هو اكس اس الفا ناقص 3 مقسوم المقام ديالها شنو كيكافئ وفوازيناج زيرو هو اكس اس 1 على 5. ودابا هنا خصني نحسب هادي شحال صافي. اكس اس الفا ناقص 3 على اكس اس 1 على 5 هي 1 على اكس اس 1 على 5 فاش في اكس اس هنا ملي تهبط المقام الاس غيتضرب في ناقص، يعني اكس اس 3 ناقص الفا اللي هي 1 على اش على اكس اس 1 على 5 زائد 3 ناقص الفا اللي هي 1 على اش هذا الثلاثه عمرو على اكس اس 1 على 5 زائد 3. 15 زائد 1 هي 16، يعني هنا اكس اس 16 على 5 ناقص الفا. يعني هذه شنو كتساوي لنا؟ هذه كامله هي 1 على اكس اس 16 على 5 ناقص الفا. مزيان. وحنا شنو كنعرفوا على جوج ديال لي فونكسيون ايكيفالون؟ راه عندهم نفس لا ناتور ياك. يعني الا كانت هذه كونفيرجون حتى هذه تكون كونفيرجون، ولكن هذه فوقاش تكون كونفيرجون؟ خصني نحط بعدا. انا عندي لانتيغرال من اش وفوازيناج زيرو يعني من 0 ل 1. لانتيغرال من 0 ل 1 ديال اش؟ ديال دي ديال اكس على اكس اس 16 على 5 ناقص الفا. هذا فوقاش غيكون كونفيرجون؟ لاحظتي هذا راه انتيغرال دو ريمون صافي. هذا انتيغرال دو ريمون بالنسبه للريزومي ديالنا. شنو عندنا في الريزومي؟ يعني ريمون اش كيقول لك؟ اوفوازيناج زيرو يعني لانتيغرال من 0 ل 1. فوقاش كيكون كونفيرجون حسب ريمون؟ كيقول لك بلي راه كونفيرجون الا كان داك الاس اللي كاين هنايا
اكس كتكون دي اكس على اكس اس شي حاجه. الا كان داك الاس اصغر قطعه من واحد عاد كتكون كونفيرجون. يعني هذه كونفيرجون سي الا كان الاس اللي هو 16 على 5 ناقص الفا مالو اصغر قطعه من واحد. هنا فيها تكون كونفيرجون في الانترفال 0 1. في الانترفال 1 بلس لانفيني الا كان اكبر قطعه من واحد. هي فيها الا كان اصغر من ولا كان كيساوي ما علينا. المهم نخدموا بها هكا. يعني الا كان 16 على 5 ناقص الفا اصغر قطعا من واحد. يعني بالنسبه ليا هنا بالنسبه لواحد كيعطيك الالين ديال 0 موال لانفيني كونفيرجون بلس لانفيني ما علينا. المهم الا كان اصغر قطعه من واحد. دابا خصنا نجبدوا الكونديسيون ديال الفا. يعني من هنا ناقص الفا اصغر من اش؟ ناقص الفا راه اصغر من واحد وهذا ديال الطرف الثاني. يعني واحد ناقص 16 على 5. واحد ناقص 16 على 5 شحال هي؟ واحد المقامات هي 5 ناقص 16 على 5. 5 ناقص 16 على 5 هي ناقص 11 على 5. إذا كان صغر من ناقص 11 على 5 11 على 5 مزيان. ناقص الفا يعني هذا يكون كونفيرج. الا كانت ناقص الفا صغر من ناقص 11 على 5 ضرب كلشي في ناقص واحد. يعني ناقص الفا في ناقص واحد شحال هي الفا. هنا ملي كتضرب في شي عدد سالب كيتبدل الترتيب كتولي اكبر قطعه. وناقص واحد في ناقص 11 على 5 هي 11 على 5. اذا هذا هو الكونديسيون باش تكون هذه كونفيرجون. صافي هذه كونفيرجون سي الفا كبر قطعه من 11 على 5. الا كانت هذه كونفيرجون سي الفا كبر قطعه من 11 على 5 فحتى الفونكسيون اف دو اكس مالا راه كونفيرجون سي الفا كبر قطعه من 11 على 5. حيت فوقاش ما كانتش هذه كونفيرجون اف حتى هي كتكون كونفيرجون. اذا بالنسبه ليا هذه الفونكسيون الاولى فوقاش كونفيرجون الا كانت الفا كبر قطعه من 11 على 5. نشوفوا دابا بالنسبه للفونكسيون الثانيه. الفونكسيون الثانيه او فوازيناج ديال بلس لانفيني. هنا او فوازيناج ديال بلس لانفيني شنو عندنا؟ لانتيغرال من واحد لبلس لانفيني. المهم الفونكسيون ديالي هي هذه اكس اس الفا ناقص 3 في بلس لانفيني راه هي نفس اكس اس الفا ناقص 3 حيت عاود تعطيك بلس لانفيني. صافي بالنسبه لهذه اللي لتحت اكس جذر اكس زائد اكس اس 1 على 5 او فوازيناج ديال بلس لانفيني. شنو ايكيفالون اللي عندها اكبر اس؟ راه كنشوفوها حتى في الليميت حدوديه. شنو هي الليميت الحدوديه؟ هي الليميت ديال اكبر اس يعني اكبر حد كاينه في ديك الحدوديه. حنا دابا عندنا اكس اس 3 على 2 زائد اكس اس 1 على 5. شكون هي اللي عندها اكبر اس؟ 3 على 2 ولا 1 على 5؟ 3 على 2. اذا شنو عندي؟ اكس جذر اكس هذه راه ايكيفالون اكس جذر اكس اللي هي اكس اس 3 على 2. اذا بالنسبه ليا الفونكسيون اف دو اكس ديالي ايكيفالون شنو؟ اف دو اكس هي اللي كاينه داخل لانتيغرال. هذه راه ايكيفالون او فوازيناج بلس لانفيني. شنو قلنا؟ البسط كيبقى كما هو اكس اس الفا ناقص 3. والمقام شنو؟ المقام ايكيفالون او فوازيناج بلس لانفيني اكس اس 3 على 2. هذه خصنا نشوفوا شحال كتساوي. يعني هنا اكس اس الفا ناقص 3 على اكس اس 3 على 2 اش كتساوي ليا؟ هي 1 على اكس هنا تضرب في موانزه يعني 3 ناقص الفا في اكس اس 3 على 2. يعني هذه هي 1 على اش؟ على اكس اس 3 على 2 زائد 3 ناقص الفا اللي هي 1 على اش؟ على اكس اس 3 على 2 زائد 3 شحال هي؟ 2 في 3 6 6 زائد 3 9. يعني هنا 9 على 2 ناقص الفا. مزيان. اذا هذه راه كتساوي 1 على اكس اس 9 على 2 ناقص الفا. يعني هنا 1 على اكس اس 9 على 2 ناقص الفا. ونشوفوا دابا هذه فوقاش كتكون كونفيرجون. هذا راه عباره على انتيغرال دو رايمان. فوقاش هذه كتكون كونفيرجون؟ هذه كامله فوقاش كتكون كونفيرجون؟ فوازيناج بلس لانفيني يعني لانتيغرال من واحد لبلس لانفيني ديالت دي ديالت اكس على اكس اس 9 على 2 ناقص الفا. هذه فوقاش كونفيرجون؟ سي شنو قال لنا رايمان؟ قال لك هذه كونفيرجون واحد لبلس لانفيني الا كان الاس مالو كبر قطعا من واحد. يعني سي 9 على 2 ناقص الفا كبر قطعا من واحد. ممكن نزيد له بانه ديال رايمان. صافي يعني حسب رايمان. هنا خصني نجبد الكونديسيون د الفا. اذا بالنسبه لي هنا ناقص الفا شكون اكبر قطعه منها؟ اش 9 على 2 ديال الطرف الثاني 1 ناقص 9 على 2. يعني من هنا
ناقص الفا اكبر قطعه من اش، 1 ناقص 9 على 2 شحال؟ 2 ناقص 9 هي ناقص 7 على 2. ناقص الفا اكبر قطعه من ناقص 7 على 2 ضرب في ناقص 1، فناقص ناقص 1 هي الفا. هنا الرمز كيتبدل كيولي اصغر قطعه، وناقص 1 في ناقص 7 على 2 راه هي 7 على 2. اذا هذه بالنسبه للالفا. اذا بالنسبه ليا هنا شنو هو الكونديسيون باش تكون هذه كونفيرجون بلوس لانفيني؟ حيت الا كانت هذه كونفيرجون حتى الفونكسيون اف كونفيرجون فوازيناج بلوس لانفيني، يعني عندهم نفس الكونديسيون. اذا هذه فوقاش كونفيرجون؟ الا كانت الفا صغر قطعه من 7 على 2. مزيان. بالنسبه ليا هنا او فوازيناج ولا في يعني لانتيغرال اي، حيت دابا لانتيغرال اي الفا شنو هو؟ هو هاد لانتيغرال زائد هاد لانتيغرال، يعني هذا زائد هذا. فوقاش غيكون هاد اي الفا كونفيرجون؟ الا كان هذا كونفيرجون وهذا كونفيرجون. اذا بالنسبه ليا هنا خصهم يتحققوا جوج الشروط باش نقول ان اي الفا راه كونفيرجون، يعني خصهم يكونوا هادوك بجوج كونفيرجون. يعني بالنسبه ليا هاد اي الفا كونفيرج، يعني الحاله الوحيده اللي يكون فيها كونفيرج سي الا كان هاد الفا كبر قطعه من 11 على 5 اي الفا مالو صغر قطعه من 7 على 2. الا بغينا نجبدوها في حاجه وحده، يعني سي الفا محصور ما بين اش، الفا راه صغار من 7 على 2 وكبر من اش من 11 على 5. اذا هاد اي الفا يكون كونفيرجون الا كان الفا في هاد لانترفال، غيكون ديفيرجون سينو الا ما كانش في هاد لانترفال الفا، فراه هاد لانتيغرال اي الفا مالو غيكون ديفيرجون. لو بروميي اوردر نون هوموجين اللي هي شنو عطانا تما y بريم زائد كوسينوس اكس y كتساوي كوس اكس سين اكس. كنعرفوا بلي اي ايكواسيون ديفيرونسيال دو بروميي اوردر ولا دو دوزيام اوردر عندها سوليسيون هوموجين سوليسيون بارتيكولي. اذا نجبدو هنايا سوليسيون هوموجين. سوليسيون هوموجين اش كندير؟ هاد الفونكسيون كنعطيها زيرو، يعني كتولي عندي هنا y بريم زائد كوسينوس اكس y شحال كتساوي زيرو. غنحل هاد ليكواسيون ديفيرونسيال، يعني من هنا شنو هي y بريم؟ هي دي y سور دي اكس هو الاشتقاق y بارابور اكس. هنا هاد كوسينوس y ديال الطرف الثاني كتساوي ناقص كوسينوس اكس y، يعني من هنا غادي نفرق لي فاريابل، هنا نقسم على y ودي اكس على الطلع، غتولي دي y على y كتساوي ناقص كوسينوس اكس دي اكس. من وصلت لهاد المرحله اش كندير؟ كندخل لانتيغرال، ندخل لينا لانتيغرال دي y سور y كيساوي ليا ناقص كتخرج لانتيغرال كوسينوس اكس دي اكس. ما تنساش تزيد واحد الكونستون سميها بكا نتا، المهم كنزيد واحد الكونستون ضروري. قلنا في ليزيكواسيون ديفيرونسيال اللي نسيتيها هزك لنا كا، حيت ان كا ابارتونون ا. هنا الدائره المثلثيه باش نعرفوا لانتيغرال ديال الكوس، هذا الكوس هذا السينوس، لانتيغرال ديال الكوس راه هو السينوس. اذا بالنسبه لهنا شنو عطاني بلي لانتيغرال دي y على y شنو هو الالين د لا فالور ابسوليت y اش كيساوي هنا ناقص لانتيغرال ديال الكوس راه هو السينوس دو اكس، وما تنساش زائد كا كونستون كا. هنا الا بغينا لا فالور ابسولي ديال y شنو خصني ندخل الفونكسيون ريسيبروك اللي هي الاكس بو، يعني هنا تولي ليا الاكس بو ديال الالين د لا فالور ابسولي y كتساوي ليا الاكس بو ديال كا في الاكس بو ناقص سينوس اكس. مزيان. هنا الاكس بو ديال الالين د y شنو هي الاكس بو ديال الالين ديال لا فالور ابسوليت y؟ اكس بو مع الالين كيمشي كتبقى لا فالور ابسوليت y اش كتساوي اكس بو كا في اكس بو ناقص سينوس اكس. مزيان. هنا لا فالور ابسوليت y كتساوي هادشي اش كيعني؟ ان y راه كيساوي اما زائد ولا ناقص الاكس بو ديال كونستون كا فاش في الاكس بو ناقص سينوس اكس. هادشي اللي كيعني. اذا بالنسبه ليا هنا لاحظ معايا بلي زائد ولا ناقص الكونستون كا شنو هو؟ راه ما هو الا واحد الكونستون ثانيه نسميها سي، حيت انا سي ابارتونون ا. يعني بالنسبه ليا هنا شنو غيكون عندي y اللي هو السوليسيون هوموجين، ملي كنجبدو راه هو السوليسيون هوموجين حيت هذا هو عطانا الفونكسيون زيرو. شنو هو الكونستون في الاكس بود ناقص سينوس اكس. اذا هذا هو السوليسيون هوموجين. السوليسيون بارتيكولي حتى هو راه كيجي من هنا. غتقول لي كيفاش؟ السوليسيون هوموجين جبدناه مسح دابا.
سوليسيون هوموجين y h كيساوي هو سي في ليكسبود ناقص سينوس اكس. يعني دابا الا بغيت سوليسيون بارتيكولير اش غيكون y بي بالنسبه لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر، غير كونستون ديال سوليسيون هوموجين كتولي عباره على فونكسيون، يعني سي دو اكس في اكسبو ناقص سينوس اكس. ودابا نجبد هاد السوليسيون بارتيكولير كي غندير نجبدو غنحسب الاشتقاق ديالي وغنجي نعوض هنا. يعني هنا تولي لي y بي بريم هي الاشتقاق ديال هذا، صافي هما الاشتقاق ديال هادي. هنا الضرب الدالتين يعني هي سي بريم دو اكس في اكس بو ناقص سينوس اكس، ياك. هنا اكس بو ناقص سينوس اكس، يعني غنحط سي دو اكس كما هي، ها هي سي دو اكس، وغندير الاشتقاق د اكس بو ناقص سينوس اكس. الاشتقاق د اكس بو ناقص سينوس اكس اش كتساوي ليا؟ هي الاشتقاق د ناقص سينوس اكس. شحال هو الاشتقاق د ناقص سينوس؟ هنا عندي ها الكوس ها السينوس، الاشتقاق كيمشي ها، هذه هي ناقص سينوس. الاشتقاق د ناقص سينوس شنو هي؟ هي ناقص الكوس، حيت الاشتقاق في هذا الاتجاه ولا الانتغرال في الاتجاه المعاكس. يعني الاشتقاق د ناقص سينوس شنو هي؟ هي ناقص الكوسينوس دو اكس، وهنا في الاكس بو ديال ناقص سينوس اكس. يعني دابا الاشتقاق د اكس بو ناقص سينوس اكس باش غنبدلها بناقص، هنا نكتب ناقص كوسينوس اكس في اكس بو ناقص سينوس اكس ناقص سي دو اكس كوسينوس اكس في اكس بو ناقص سينوس اكس. اذا هذا هو الاشتقاق ديال y بي. من بعد ما جبدت حطيت سوليسيون بارتيكولير وجبدت الاشتقاق، غنجي نعوض في هاد ليكواسيون ديفيرونسيال. يعني هنا y بي بريم زائد كوسينوس اكس y بي كتساوي كوسينوس اكس سينوس اكس. غادي نعوض شنو هو y بي بريم؟ هو سي بريم دو اكس، وهنا دائما كتبقى لك غير سي بريم دو اكس هي اللي كتبقى لك خصك تجبدها، صافي. اما بالنسبه للسي دو اكس خصها تختزل، لا ما تختزلاتش في هذه المرحله عرف عندك شي غلط. يعني هنايا y بي بريم هي سي بريم دو اكس اكس بو ناقص سينوس اكس ناقص سي دو اكس في كوسينوس اكس في اكس بو ناقص سينوس اكس، هنا زائد كوسينوس اكس في y بي، ها y بي ضربو في كوسينوس اكس، يعني زائد سي دو اكس فوا كوسينوس اكس، هنا اكس بو ناقص سينوس اكس. اش كيساوي لينا هادشي؟ كيساوي كوسينوس اكس فوا سينوس اكس، كوسينوس اكس فوا سينوس دو اكس. اذا بالنسبه ليا هنا لاحظ معايا باللي هنا ناقص سي دو اكس كوسينوس اكس اكس بو ناقص سينوس اكس، سي دو اكس كوسينوس اكس اكس بو ديال ناقص سينوس اكس، يعني هادي ناقص نفسها، يعني هادي مع هادي كتمشي. اش كيبقى لي هنا؟ كتبقى لي غير سي بريم دو اكس في اكس بو ناقص سينوس اكس. اش كتساوي؟ هي كوسينوس اكس فاش سينوس دو اكس. يعني من هنا الا بغيت سي بريم دو اكس شكون غنقسم على اكس بو سينوس اكس. شنو هي واحد على اكس بو سينوس اكس؟ راه هي شنو هي واحد على اكس بو ناقص سينوس اكس؟ راه هي اكس بو سينوس اكس. يعني واحد على اكس بو ناقص سينوس اكس هي اكس بو سينوس اكس، يعني هنا تكون كوسينوس اكس سينوس اكس، وهنا اكس بو ديال سينوس اكس. قسمت على هاد اكس بو ناقص سينوس اكس، واحد على اكس بو ناقص سينوس اكس راه هي اكس بو سينوس اكس. دابا خصني السي، باش نخرج السي غندير لانتيغرال لهادي. اذا هنا لانتيغرال باش نجبد السي، اذا انا ممكن نمسح هادي نخليها ايكغيك حيت انا كنقلب اصلا على السي شنو هي، ملي نلقى السي غنكون جبدت سوليسيون بارتيكولير. اذا بالنسبه ليا هنا دابا الا بغيت السي دو اكس غتكون هي لانتيغرال ديال اش؟ ديال البريميتيف ديال كوسينوس اكس سينوس اكس. هنا غادي نقلبهم سينوس اكس، يعني غير انا نوريك راه كل شنو كوسينوس اكس فوا اكس بو سينوس اكس شنو دي دو اكس. دابا الا سولتك غنسولك غير واحد البلان، حيت هنايا شوف راه باش تحسب هاد لانتيغرال كاين اللي غيجيه صعيب، ولكن انت فكر ملي كنقول لك الاشتقاق ديال اكس بو يو، اش غيكون الاشتقاق د اكس بو يو؟ غيكون هو يو بريم في اكس بو يو، ياك. يعني الا بغيت لانتيغرال ديال هادي شنو هي؟ غندخل لانتيغرال هنا غيمشي مع البريميتيف، ياك. يعني لانتيغرال دو يو بريم اكس بو يو شنو هي؟ راه هي اكس بو ديال يو، هذا هو البريميتيف عقل على هادي. يعني هنا يمكن لي نخدم بالبار بارتي، نفرق هادو. شنو هو اشتقاق السينوس؟ اشتقاق السين هو الكوس، ها هو
يعني هذه لانتيغرال ديالها شحال تساوي كوسينوس اكس اكس كوسينوس اكس، راه هو نفسو اكس كوسينوس اكس ياك. اذا هنايا غادي نختار اي وغادي نختار في بريم، اي غادي نختار السينوس و في بريم غنختارها هي هذه، حيت في بريم لانتيغرال ديالها دابا راه ساهل. اذا بالنسبه ليا هنا نخدم لانتيغراسيون باغ بارتي، غادي نختار اي. شنو هي اي؟ هي هاد سينوس اكس. غادي نختار في بريم شنو هي كوسينوس اكس اكس كوسينوس اكس. يعني غير الملاحظه، يعني من هنا شنو هو الاشتقاق ديال السينوس؟ يعني اي بريم. الاشتقاق السينوس راه هو الكوسينوس ياك. وبالنسبه للانتيغرال هذه يعني في لانتيغرال ديال كوسينوس اكس اللي هي سينوس بريم دو اكس اكس كوسينوس اكس راه هي اكس بو سينوس اكس. مزيان. اذا بالنسبه ليا هنا هاد سي دو اكس شحال تساوي ليا؟ هي اي فوا في، يعني سينوس اكس اكس كوسينوس اكس، سينوس اكس اكس كوسينوس اكس ناقص هادي في هادي، صافي. ناقص لانتيغرال، عفوا ناقص لانتيغرال هادي في هادي، يعني ناقص لانتيغرال ديال كوسينوس اكس اكس بو سينوس اكس دي دو اكس. وهاد لانتيغرال هذا هو ساهل ولا ماشي ساهل؟ ساهل، راه هو نفسو هذا، لاحظ معايا اللي هو نفسو هذا. يعني هذا شحال كيساوي؟ هو اكس كوسينوس اكس، صافي. ويمكن لك تتاكد حيت هنا هاد الكوسينوس هي الاشتقاق ديال السينوس، يعني عندي السينوس بريم في اكس كوسينوس اكس. شنو هو الانتيغرال ديالها؟ هو اكس كوسينوس اكس. يعني هنا سي دو اكس راه هو سينوس اكس في اكس بو سينوس اكس ناقص هاد لانتيغرال راه هو اكس بو سينوس دو اكس. اذا هذا شنو هي؟ هذه هي الفونكسيون سي دو اكس. اذا بالنسبه ليا دابا هنا غادي نجي وغادي نحط سي دو اكس باش نلقى سوليسيون بارتيكولي. يعني غنجي نعوض بسي دو اكس سوليسيون بارتيكولي، حيت انا في جميع الاحوال كنقلب على السوليسيون بارتيكولي. سوليسيون بارتيكولي هو الاكس بود ناقص سينوس اكس فوا سي دو اكس. شنو هي سي دو اكس؟ هي سينوس اكس فوا اكس بو ديال سينوس اكس ياك، هنا ناقص الاكس بو ديال سينوس اكس. لاحظ معايا بلي يمكن لي نعمل بداك الاكس بو سينوس اكس، يعني تولي ايكغيك بي هي اكس بو ناقص سينوس اكس في اكس بو سينوس اكس. هنا من عملت باكس بو سينوس اكس شنو بقات سينوس اكس، وهنا من عملت باكس بو سينوس اكس شنو بقات موانزه. اذا بالنسبه ليا هنا ملاحظه خفيفه ان اكس بو ناقص سينوس اكس في اكس بو سينوس اكس هي اكس بو زيرو. اكس بو زيرو واحد، يعني ايكغيك بي شنو هو؟ راه هو سينوس اكس ناقص واحد. يمكن لك تتاكد، سير عوض هذا، حسب الاشتقاق ديالو عوضو هنا، صافي. حسب الاشتقاق ديالو عوضو هنا، زيد عليه الكوسينوس اكس فوا ايكغيك، يعني في نفسه غتلقى كوسينوس اكس سينوس اكس. نتاكدوا ها ايكغيك بي بريم شنو هو؟ اشتقاق سينوس اكس هو الكوسينوس اكس، والاشتقاق ناقص واحد زيرو. اذا هنا ايكغيك غادي نعوضها باش بهاد كوسينوس اكس ايكغيك بريم، هاي كوسينوس اكس هنا زائد كوسينوس اكس فاش في ايكغيك. شنو هي ايكغيك؟ راه هي سينوس اكس ناقص واحد، يعني كوسينوس اكس في سينوس اكس، وهنا كوسينوس اكس في ناقص واحد هي ناقص كوسينوس اكس. لاحظ معايا كوسينوس اكس مع ناقص كوسينوس اكس زيرو شنو بقات ليا؟ هي كوسينوس اكس سينوس اكس اللي كاين هنا. اذا الا بغيتي تتاكد منه، اذا دابا لقيت سوليسيون بارتيكولي ايكغيك بي شنو هو؟ راه هو سينوس اكس ناقص واحد. ايوا دابا الا بغيت سوليسيون جينيرال ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هادي، غادي ندير الجمع ديال السوليسيون بارتيكولي زائد سوليسيون هوموجين. يعني بالنسبه للسوليسيون جينيرال ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال اللي هو y دو x كيساوي YH بلس YP، و y دو x يعني شنو هو؟ YH راه هو سي x بود ناقص سينوس x زائد YP اللي هو سينوس x ناقص واحد. وهذا هو ليكسبرسيون جينيرال ديال السوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هادي. يمكن يعطيك واحد الكونديسيون، يعطيك ايكغيك ديال شي حاجه كتساوي شي عدد وتمشي تجبد حتى كيما درنا في الكور ولا في التمارين اللي درنا. يعني نقول الكور حيت حنا خدمنا التمارين. دابا ندوزو لثاني ايكواسيون ديفيرونسيال، هذيك اللي شاف معايا الكور غيلقى فيها مشكل، ولكن انا نوريك غتلقى بلي داكشي اللي درنا راه هو اللي خدام تما. اذا هنايا ندوزو ليكواسيون الثانيه.
تما تبان ليه داك الاس اش غيقول لك ما كايناش في داك لي فونكسيون اللي عطينا حنايا، حيت عطينا واحد الملخص. تما الاس اش بالنسبه ليكواسيون ديفيرونسيال الثانيه شنو هي؟ هي ايكغيك سكون ناقص جوج ايكغيك بريم زائد ايكغيك كتساوي جوج اس اش دو اكس. هنا الحاجه الوحيده اللي خصك تكون عاقل عليها هو ليكسبرسيون ديال الاس اش. شنو كنعرفوا على الاس اش دو اكس؟ هو اكس بو اكس ناقص اكس بود ناقص اكس على جوج. هذه راه معروفه صافي. هذا ليكسبرسيون جينيرال ديالو وريتكم من جا. اللي بغا يشوف يرجع عندك لي فونكسيون هيبربوليك من درنا وريتكم هذا من جا. اذا بالنسبه لهنا حنا باغيين جوج اس اش، ضرب هنا في جوج اس اش دو اكس اش غيساوي ليا هنا جوج مع جوج تختزلات، يعني تبقى اكس بو اكس ناقص اكس بود ناقص اكس، يعني كتساوي اكس بو اكس ناقص اكس بود ناقص اكس. وهاد الفونكسيون راه هي نفسها اللي عطيتك انايا في داك، هي نفسها اللي عطيتك في داك الريزومي، وهاد الفونكسيون حتى هي نفسها اللي عطاتك في الريزومي كتكتب على شكل بولينوم في ليكسبو ديال شي حاجه. اذا هنا هادو راه نفس داكشي اللي شفنا في الريزومي، ما تبدل والو. عطاني الاس اش بدلتو، غير هنا غيكونوا عندي جوج ديال لي سوليسيون بارتيكولي والمجموع ديالهم غيعطيني سوليسيون بارتيكولي. غادي تقول لي كيفاش؟ لاحظ معايا. اذا نبدا اول خطوه كنجبد سوليسيون هوموجين. سوليسيون هوموجين كنعطي هاد الفونكسيون زيرو، يعني هنا إيكغيك سكون ناقص جوج إيكغيك بريم زائد إيكغيك كتساوي زيرو. هادي باش نحلها كنجبد شي حاجة سميتها ليكواسيون كاركتيريستيك. إيكغيك سكون كنعطيها إر أو كاري، إيكغيك بريم كنعطيها إر، و إيكغيك كنعطيها واحد كتساوي زيرو. من بعد كنجبد دلتا. دلتا هي داكشي اللي حدا إر أو كاري ناقص جوج أو كاري ناقص ربعة مضروبة في أ اللي هي واحد مضروبه في سي اللي هي واحد. اش كيساوي هادشي؟ ناقص جوج او كاري. شحال هو ناقص جوج او كاري؟ هو 4. وهنا ناقص 4 في واحد هي 4. شحال هاد دلتا كتساوي؟ دلتا كتساوي زيرو. يعني هنا راه كاينه غاسين دوبل صافي ار او كاري، حيت هنا راه يمكن لك تعمل. هادي راه هي متطابقه هامه. يعني لا هذيك الغاسين اللي غيكون عندنا راه غاسين دوبل. شنو هو الغاسين ديالنا؟ غيكون ار زيرو اللي سميناه حنا بار زيرو هو ناقص بي. بي هي ناقص جوج ناقص جوج شحال هي؟ ناقص هادشي ناقص بي، و بي هو ناقص جوج مقسوم على جوج ا. ها جوج و ا اللي مضروب في ار او كاري هو واحد. شحال كيساوي ليا؟ ناقص مع ناقص زائد وجوج على جوج هو واحد. اذا ار زيرو الغاسين دوبل شحال كيساوي واحد. اذا هنا نكتب عندي ار زيرو كيساوي واحد. هذا هو الغاسين دوبل ديالنا. هذا غنحتاجوه بزاف من بعد في السوليسيون بارتيكولي. اذا بالنسبه ليا هنا خصني نجبد السوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال. قلنا ملي كتكون دلتا كتساوي زيرو كيفاش كيتكتب على شكل y h، كيتكتب على شكل كونستون 1 فوا x بلس كونستون 2، وهنا في ليكسبو ديالاش r0 هو واحد، يعني الاكسبو د x. هذا هو السوليسيون هوموجين ديال ليكواسيون ديفيرونسيال ديالنا، بحيث ان الكونستون 1 كونستون 2 فين كينتمي للمجموعه r. اذا هذا بالنسبه للسوليسيون هوموجين. ندوزو دابا بالنسبه للسوليسيون بارتيكولي، وهنا فين بدا ما غادي نلقى مشكل. المهم السوليسيون هوموجين غنعاود نجبدو حيت هذا راه غير حفاظه. غتحط على ار زيرو غتعوضو وصافي، انت لقيتي السوليسيون هوموجين. غتلقى مشكل في السوليسيون بارتيكولي حيت هنا كاينه جوج ديال لي فونكسيون، ما كايناش وحده ياك. الا لاحظتي هنا كاين جوج ديال لي فونكسيون. هنا الا بغينا نوليوها فونكسيون وحده واش ممكن؟ ما عرفت الصراحه. الا بغينا نوليوها عباره على فونكسيون وحده كنظن ما يمكنش. واحد على الاكس بو، يعني هنا اكس بو اكس ناقص اكس بو ناقص اكس شنو هي؟ هي اكس بو اكس ناقص واحد على اكس بو اكس اللي هي شحال؟ اللي هي اكس بو اكس ولا اكس بو جوج اكس يعني او كاري، هنا ناقص واحد على اكس بو اكس. لا عملتي غطيح في نفس المشكل. اذا ما يمكنش غنخليوها هكا. اللي سولتك في هاد الطرف شحال كاينه من فونكسيون؟ كاينه جوج ديال لي فونكسيون، ها الاولى وها الثانيه بالموان ديالها. غتمشي تجبد السوليسيون بارتيكولي ديال هاد ليكواسيون على حساب الفونكسيون الاولى وعلى حساب الفونكسيون الثانيه. اذا اجي لاحظ معايا هنا سوليسيون بارتيكولي. هنا غادي نكتب سوليسيون بارتيكولي 1 يعني الاول ايكغيك بي 1 اش غيساوي ليا؟ الا سولتك هاد الفونكسيون انا كنخدم على الفونكسيون الاولى. اذا هنا باش يوضح له هو الفكره غادي نكتب هاد ليكواسيون ديفيرونسيال غير بداك الفونكسيون الاولى، يعني غير بهادي. يعني هنا y سكون
ناقص جوج إيكغيك بريم زائد إيكغيك كتساوي إكس بو إكس. هادي راه درناها في الكور، ماشي مدرناهاش، درناها. إذا هادي شنو هو السوليسيون بارتيكولي ديالها؟ كتكتب هاد الفونكسيون، كتكتب على شكل هاد الفونكسيون اف دو إكس، كتكتب على شكل بولينوم في إكس بو ألفا إكس. وشنو قلنا شنو قلنا السوليسيون بارتيكولي في هاد الحالة؟ قلنا بلي هو بولينوم عندها نفس الدوغري مع داك البولينوم، يعني كتكون هنا سوليسيون بارتيكولي، هنا كتكون بولينوم عندها نفس الدوغري مع هذا البولينوم اللي كاين الفوق في اكس بو ديال داك الفا اكس. هنا واش في واحد ولا في اكس ولا في اكس كاري على حساب داك الغاسين. رجع شوف الكور. يعني بالنسبه لي هنا مضروبه في واحد. واحد شنو هو؟ واحد بولينوم دو دوغري زيرو، يعني عباره على كونستون ا في الاكس بو ديال هاد اكس. دابا خصني نشوف داك الفا اللي مضروب في اكس داخل الاكس بو شحال هو واحد. هاد واحد واش غاسين ديال هاد ليكواسيون كاركتيرستيك اللي جبنا من قبل؟ غاسين وشنو؟ غاسين دوب. اذا هنا يتضرب في اكس كاري بما انه غاسين دوب. كون كان ماشي غاسين غادي نكتب غير واحد، كون كان غاسين سامبل غنكتب هنا اكس. اذا هذا هو السوليسيون بارتيكولي دابا اش غندير؟ غنحسب الاشتقاق ديالو ونمشي نقلب على اذا هنا نحسب الاشتقاق ديالو ونجي نعوض هنا صافي. يعني خصني نحسب الاشتقاق الاول والثاني. اذا هنايا غادي نكتب عندي بلي إيكغيك بي أ، يعني نخلي عندي هذا من بعد نعوض فيه، هو أ إكس كاري إكس بو ديال إكس. دابا نجبدو الاشتقاق الأول والثاني ديالو. إذا بالنسبة للاشتقاق الأول، هادشي دابا يمشي يقطع علينا. الاشتقاق الأول عندنا بلي إيكغيك بي أ بخين اش كيساوي ليا؟ ديال الاشتقاق لهادي أ كونستون، ها هي خليها برا. من بعد يعني نشرى شنو الاشتقاق ديال اكس كاري اكس بو اكس؟ عندنا فونكسيون، يعني الضرب ديال جوج ديال لي فونكسيون نديرو الاشتقاق، والاشتقاق ديال الفونكسيون الاولى يعني اشتقاق اكس كاري جوج اكس في الفونكسيون الثانيه اكس بو اكس زائد هاد اكس كاري في الاشتقاق د اكس بو اكس. الاشتقاق د اكس بو اكس هو نفسو اكس بو اكس. هنا اش غدير انت؟ غادي تنشر عليهم هاد ا. اذا هنايا غتكون جوج ا اكس بو اكس زائد ا اكس كاري اكس بو اكس. هذه هي إيكغيك بي بخيم. غادي نكتبها هنا على حساب المساحه، ما غادي يعني نخلي ستار. هنا جوج ا اكس بو اكس، هنا زائد ا اكس كاري اكس بو اكس. مزيان. اذا هذا بالنسبه للاشتقاق الاول. بالنسبه للاشتقاق الثاني اللي هو إيكغيك بي ان سكون، اش كيساوي؟ هو الاشتقاق ديال هذه. لاحظ معايا هنا عندنا هاد الاولى عندنا جوج ا هي كونستون برا، ونبدا عندي الضرب ديال جوج ديال لي فونكسيون ندير لهم الاشتقاق. اذا بالنسبه لهنا اكس بو اكس شنو الاشتقاق؟ الاشتقاق د اكس واحد يعني اكس بو اكس زائد اكس في الاشتقاق د اكس بو اكس اللي هو اكس بو اكس. هنا عاوتاني زائد عندنا ا كونستون برا. ولا سولتك اصلا شنو هو الاشتقاق ديال هاد ا اكس كاري اكس بو اكس؟ لاحظ معايا ا اكس كاري اكس بو اكس شنو هو الاشتقاق ديالو؟ راه هي هذه كامله. يعني هنا الاشتقاق ديال هذه راه هي هذه كامله، جوج ا ياك اكس بو اكس جوج ا اكس بو اكس زائد ا اكس كاري اكس بو اكس. وهنا خصني نشر هذه باش نشوف الا عندي شي عوامل مشتركه نعمل بهم. يعني إيكغيك بي ان سكون اش كتساوي الاشتقاق الثاني؟ جوج ا اكس بو اكس زائد جوج ا اكس بو اكس زائد جوج ا اكس بو اكس زائد ا اكس كاري اكس بو اكس. لاحظ معايا هذه مع هذه راه هي 4 ا اكس بو اكس. يعني إيكغيك بي ان سكون شحال كيساوي؟ هنا كاينه ا اكس كاري اكس بو اكس ا اكس كاري اكس بو اكس، هنا كاينه 4 ا اكس بو اكس، وهنا كاينه جوج ا اكس بو اكس. اذا هذا هو الاشتقاق الثاني. غادي نرجع نكتبو في اول خانه عطيتها ليه، يعني نكتبو هنا شنو عندي؟ هو ا اكس كاري اكس بو اكس، هنا زائد 4 ا اكس بو اكس، هنا زائد جوج ا اكس بو اكس. مزيان. جوج ا اكس بو اكس 4 ا اكس بو اكس ا اكس كاري اكس بو اكس. صافي. اذا هنا اش غندير دابا؟ غنجي من داك ليكواسيون ديفيرونسيال ديالي اللي هي هذه وغادي نعوض إيكغيك سكون باش بإيكغيك بي ان. يعني هنا غتكون إيكغيك بي ان سكون إيكغيك بي ان، وهنا إيكغيك بي
1 هنا y بي 1 بريم وهنا y بي 1. اذا طبق y بي 1 سكون غتكتبها وغتنقص منها جوج y بي 1 بريم. اذا كتب y بي 1 سكون اللي هي ا x كاري x بو x زائد 4 ا x بو x زائد جوج ا x بو x. شحال تنقص منه؟ غتنقص منها جوج في y بي 1 يعني الاشتقاق الاول. ضرب هنا هذه كامله في ناقص جوج. ناقص جوج مضروبه في جوج ا x بو x هي ناقص 4 ياك ا x بو x. هنا ناقص جوج اللي كاين هنا نضربها في ا x كاري x بو x هي ناقص جوج ا x او كاري x بو x. وهنا زائد شنو y بي 1. شنو هي y بي 1 يعني زائد y بي 1 هي ا x كاري x بو x ا x او كاري x بو x. هادشي كامل اش كيساوي؟ هادشي كامل كيساوي ليا هو x بو x. هنا الملاحظه الاولى ولا لاحظ معايا هنا باللي عندك ناقص 4 ا x بو x زائد 4 ا x بو x يعني هذه مع هذه مشات. زيد الملاحظه الثانيه عندنا هنا ا x او كاري x بو x زائد ا x او كاري x بو x وهنا عندنا ناقص جوج ا x او كاري x بو x يعني هذه مع هذه مشات. شنو بقى لينا؟ بقى لينا عي جوج ا x بو x كيساوي x بو x يعني جوج ا x بو x كيساوي x بو x. x بو x كيكو سوا x ابارتونون ا ما كيساويش زيرو يعني ممكن تختزل يعني تيبقى ليا جوج ا كيساوي واحد ومن هنا ا هي واحد على جوج. مزيان يعني y بي 1 اش غيكون y بي 1 غادي تعوض ا باش بواحد على جوج. سوليسيون بارتيكولي الاول شنو هو واحد على جوج x كاري x بو x. شوفوا هنا دابا نكونوا غلطنا في شي حاجه صافي ان شاء الله ما نكونوا غلطنا في والو. اذا هذا شنو هو السوليسيون بارتيكولي رقم واحد بالنسبه للفونكسيون رقم واحد. مازال سوليسيون بارتيكولي ثاني. اذا بالنسبه ليا هنا y بي 1 شنو خرج هو واحد على جوج x كاري x بو x. اجي نشوفوا دابا y بي 2 بالنسبه للفونكسيون الثانيه. اذا بالنسبه ل y بي 2 اش كتساوي لي y بي 2؟ هنا بعدا خصني نحط ليه يعني السوليسيون بارتيكولي هنا السوليسيون بارتيكولي الثاني على حساب الفونكسيون الثاني. يعني هنا غادي نكتبها على حساب الفونكسيون الثاني يعني جوج y بريم زائد ولا y سكون ناقص جوج y سكون ناقص جوج y بريم زائد y اش كتساوي ناقص x بو ناقص x. يعني نجبدو دابا السوليسيون بارتيكولي على حساب هاد الحاله هادي. اذا بالنسبه لي انا هنا شنو عندي؟ غادي نحط ليه بلي السوليسيون بارتيكولي اش كيساوي ليا؟ كيساوي ليا هو واحد البولينوم عندها نفس الدوغري مع البولينوم اللي محطوطه حدا الاكس بو ناقص اكس. هنا ما عنديش لا اكس لا والو اذا بولينوم دو دوغري زيرو يعني كونستون سميها بي. فهاد الاكس بو ناقص اكس وهنا واش غنحط اكس ولا اكس كاري ولا واحد غنشوف هاد ناقص واحد واش هو سوليسيون ديال ليكواسيون كاركتيرستيك. لا لي سوليسيون كاينه واحد اللي هو واحد ار زيرو كيساوي واحد راه كيخالف ناقص واحد. اذا هاد ناقص واحد راه باغاسين ديال ليكواسيون كاركتيرستيك يعني هنا ما غتكون لا اكس لا اكس كار غتكون واحد. اذا هذا هو السوليسيون بارتيكولي 2. غادي نكتبو عندي هنا سوليسيون بارتيكولي 2 شنو هو بي اكس بو ناقص اكس. اذا انا نحسب الاشتقاق الاول نحسب الاشتقاق الثاني يعني y بي 2 بريم نحسب الاشتقاق تما بي راه كونستون ها هي والاشتقاق د اكس بو ناقص اكس راه هو ناقص اكس بو ناقص اكس. دابا نحسبوا الاشتقاق الثاني y بي 2 سكون اش كيساوي ليا؟ راه هو الاشتقاق ديال هذه ناقص بي كونستون ها هي والاشتقاق ديال اكس بو ناقص اكس شنو هو ناقص اكس بو اكس يعني هنا ناقص اكس بو ناقص اكس ناقص مع ناقص زائد يعني هي بي اكس بو ناقص اكس هي بي اكس بو ناقص اكس. دابا نجي غادي نعوض هنا بي 2 بي 2 بي 2 صافي. اذا نجي نعوض y بي 2 سكون غتعوضها باش ببي اكس بو ناقص اكس. هنا ناقص جوج y بريم بي 2 هنا ناقص جوج في y بي 2 بريم يعني ناقص جوج في هذه ناقص مع ناقص زائد
هنا غتكون بي اكسبو ناقص اكس، هي هادي ضربتها في ناقص جوج، وهنا زائد ايكغيك بي دو، ها ايكغيك بي دو يعني زائد بي اكسبو ناقص اكس. هادشي كامل واش كيساوي؟ هو ناقص اكسبو ناقص اكس. هنا لاحظ معايا بلي عندك فيهم كاملين هاد اكسبو ناقص اكس، هانتي اكسبو ناقص اكس اكسبو ناقص اكس اكسبو ناقص اكس، وفي الطرف الثاني كاينه اكسبو ناقص اكس تختزلات. هنا شنو بقى ليا؟ بي زائد جوج بي زائد بي هي 4 بي، اش كتساوي في الطرف الثاني؟ ناقص واحد. يعني من هنا شنو هي بي؟ راه هي ناقص واحد على 4. مزيان، اذا هذا شنو هو؟ هذا هو السوليسيون، ولا هذا هو داك بي اللي كنقلبوا عليه في السوليسيون بارتيكولير رقم جوج. يعني ايكغيك بي 2 اش غيساوي؟ هو بي اللي هو ناقص واحد على 4 اكسبو ناقص اكس. صافي، غنكتبو عندي هنا دابا باش نحط ليه السوليسيون بارتيكولير، يعني العام ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هادي. اش غيكون؟ هو المجموع ديال السوليسيون بارتيكولير ديال الاول والثاني. هنا دابا السوليسيون بارتيكولير ايكغيك بي اش كيساوي؟ هو ايكغيك بي 1 زائد ايكغيك بي 2. يعني السوليسيون بارتيكولير ايكغيك بي اش كيساوي؟ ايكغيك بي 1 هو واحد على جوج اكس كاري اكس بوت ديال اكس، و ايكغيك بي 2 شنو هو؟ هو ناقص واحد على 4 اكس بو ناقص اكس. اذا هذا هو ليكسبرسيون ديال السوليسيون بارتيكولير. اجي نشوفو دابا السوليسيون جينيرال ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال باش نساليو هاد التمرين هذا. السوليسيون جينيرال ايكغيك اكس هو السوليسيون هوموجين بلس سوليسيون بارتيكولير. يعني بالنسبه للسوليسيون جينيرال ايكغيك دو اكس اش كيساوي؟ شنو هو السوليسيون هوموجين؟ جبناه في الاول، هو الكونستون 1 فوا اكس حيت عندنا غاسين دوبل زائد الكونستون 2 في ليكسبو ديالاش ديال السوليسيون اللي هو ار 0 1 يعني اكس بو اكس، زائد السوليسيون بارتيكولير شنو هو؟ هذا اللي هو واحد على جوج اكس كاري اكس بو اكس ناقص واحد على 4 اكس بو ناقص اكس. اذا شنو هو السوليسيون جينيرال ديال ليكواسيون ديفيرونسيال دو دوزيام اوردر نون هوموجين اللي هي y سكون ناقص جوج y بريم زائد y كتساوي جوج اس اش دو اكس، راه هي كونستون 1 فوا اكس بلس كونستون 2 اكس بو اكس زائد واحد على جوج اكس كاري اكس بو اكس ناقص واحد على 4 اكس بو ناقص اكس. حيت ان الكونستون 1 والكونستون 2 فين كينتميو للمجموعه ار، الاول كينتمي لار والثاني كينتمي للار. دابا ندوزو للتمرين الرابع والاخير في هاد ليكزامان باش نكونو سالينا. هاد الورقه ما خصناش نبقى نحطها هنا. قال لك سوا اف لا فونكسيون انسي ديفيني، عطانا واحد الفونكسيون اف هنا بالنسبه للتمرين رقم 4. بالنسبه للتمرين رقم 4 هو التمرين الاخير عندنا. شنو قال لك؟ قال لك سوا اف لا فونكسيون ديفيني لا فونكسيون انسي ديفيني باش اف دو اكس كتساوي لنا هي الان دو اكس على ا او كاري زائد اكس او كاري، ياك؟ قال لك افيك ا اكبر قطعا من زيرو، مع ان هاد ا هذا راه واحد كونستون بوزيتيف. السؤال واحد قال لك ديتيرميني الليميت في بلس لانفيني ديال اكس اس واحد على جوج اف دو اكس، ياك؟ والليميت في زيرو ديال اكس اس واحد على جوج اف دو اكس. اذا نبينوهم، نبينو بلي الليميت اولا نحسبو الليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اش؟ ديال اكس اس 3 على جوج اف دو اكس، والليميت كون اكس طون فيغ زيرو ديال اش؟ ديال اكس اس واحد على جوج اف دو اكس. تنحسبو كل وحده من هادو. نبداو بالليميت في بلس لانفيني. الليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكس اس 3 على جوج اف دو اكس، راه هي نفسها الليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اش؟ ديال اكس اس 3 على جوج فوا اف دو اكس اللي هي الان دو اكس على ا او كاري زائد اكس او كاري. حنا فين كنحسبوا الليميت في بلس لانفيني؟ شنو كنعرف العلاقه ديال الليميت في بلس لانفيني بالنسبه للان؟ كنعرف بلي الليميت في بلس لانفيني ديال الان دو اكس على اكس على بويسونس ار، بحيث ان ار كينتمي للكا يعني عدد جذري
يقدر يكون كينتمي لان كحاله خاصه من ك، فهذا شحال كيساوي زيرو. صافي هذيك خصك تعرفها، وان الليميت في زيرو كون اكس طون فيغ زيرو ديال اكس راه بويسونس ار في الان دو اكس شحال كتساوي زيرو. هادو بجوج اللي خصك تكون عارف. اذا بالنسبه لينا حنا خدامين في بلوس لانفيني، يعني غنخدموا بهذه ديال بلوس لانفيني. الا نكونوا خدامين بزيرو نخدموا بالعلاقه ديال زيرو. هنا كندير نحسب، لاحظ معايا، هاد ا او كاري زائد اكس او كاري او فوازيناج دو بلوس لانفيني، ا او كاري عدد زائد اكس او كاري او فوازيناج دو بلوس لانفيني، شنو ايكيفالون؟ ايكيفالون اكس او كاري. صافي راه ايكيفالون اكس او كاري. يعني هاد الليميت هادي شنو غتولي؟ يعني هنا غتولي الليميت كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني ديال ديال اكس اس 3 على جوج. هنا شنو كاينه في المقام؟ ا او كاري بلوس اكس او كاري او فوازيناج دو بلوس لانفيني ايكيفالون شنو؟ اكس او كاري. وهنا فاش في الان دو اكس اللي خصنا نحسبو دابا هو داك اكس اس 3 على جوج على اكس او كاري. اكس اس 3 على جوج على اكس او كاري هادي اش كتساوي؟ هي واحد على اكس او كاري في اكس اس ناقص 3 على جوج. يعني هي واحد على باش ما ندخلوش، هي واحد على اكس اس جوج ناقص 3 على جوج. جوج في جوج ربعة، ربعة ناقص 3 هي واحد، يعني هي اكس اس واحد على ربعة. يعني هذه هي واحد على اكس اس واحد على ربعة. واحد على ربعة راه كينتمي لكيو. صافي جوج ربعة ناقص واحد هي واحد على جوج على جوج على جوج. هنا سين باش ما نغلطوش، لاحظ معايا، هنا جوج ناقص 3 على جوج شحال كتساوي لينا؟ جوج في جوج هي 4، 4 ناقص 3 على جوج، 4 ناقص 3 هي واحد. اذا هنا واحد على جوج، باش ما نغلطش في الاس، اذا هنا اكس اس واحد على جوج. صافي واحد على جوج راه كينتمي لكيو. اذا بالنسبه لهادي شنو هي؟ راه هي نفس الليميت كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني ديال الان دو اكس على اكس اس واحد على جوج، واللي شحال قلنا كتساوي زيرو. مزيان. الليميت بلوس لانفيني ديال ان دو اكس على اكس اس ار، بحيث ان ار كينتمي لك، يعني كان الاس هو ار كينتمي لك، شحال كتساوي زيرو. دابا اجي نشوفوا الليميت في زيرو. اذا هذيك ساوات زيرو. دابا نشوفوا الليميت في زيرو. الليميت كون اكس طون فيغ زيرو ديال ديال اكس اس واحد على جوج فوا اف دو اكس. هي الليميت كون اكس طون فيغ زيرو ديال اكس اس واحد على جوج. شنو هي اف دو اكس؟ هي الان دو اكس على ا او كاري زائد اكس او كاري. اذا هذه هي الليميت كون اكس طون فيغ زيرو ديال اكس اس واحد على جوج الان دو اكس. هنا صراحه خصو يقول لنا زيرو بلس، تما الورقه صغيره ما عرفتش حيت كاينه الان، حيت كاين الالين خصو يزيد زيرو بلس على اليسار، حيت الالين ما معرفش زيرو كام. ما علينا. اذا بالنسبه لي هنا هادي اش كتساوي؟ الا سولتك شنو هي الايكيفالون ديال ا او كاري بلس اكس او كاري او فوازيناج زيرو، هادي ما فيهاش مشكل. يعني الا عوضت فيها ما تعطينيش زيرو، عوض فيها مين تكون غتعوض فيها وما تعطيكش زيرو، عوض فيها. ا او كاري زائد زيرو او كاري هي ا او كاري. اذا هادي او فوازيناج زيرو شنو راه ايكيفالون ا او كاري. يعني هادي هي الليميت كون اكس طون فيغ زيرو ديالاش هنا د اكس اس واحد على جوج الان دو اكس على ا او كاري. هذا راه عدد. بالنسبه لهاد الليميت هادي شحال كتساوي؟ اي ليميت كون اكس طون فيغ زيرو ديال اكس اس واحد على جوج فاش في الان دو اكس هادي شحال كتساوي؟ اكس اس ار، حيت انا ار كينتمي لكيو في الان دو اكس شحال كتساوي؟ زيرو. اذا هادي كتساوي زيرو. زيرو على ا او كاري، ا او كاري عمرو كيساوي زيرو، راه اكبر قطعه من زيرو. اذا هادي شحال كتساوي؟ زيرو. اذا حتى هاد الليميت هادي شحال؟ زيرو. ندوزو السؤال الثاني اللي قال لك اون دودويغ كو لانتيغرال من 0 بلس لانفيني د الين دو اكس على ا او كاري بلس اكس او كاري دي اكس كونفيرج. اذا غادي نشوفو بالنسبه للسؤال الثاني اللي قال لك بين ان لانتيغرال ديال هاد الفونكسيون اف دو اكس من 0 بلس لانفيني راه كونفيرج. هو قال لك غير استنتج اون دودويغ، ما قالكش بين من الاول. اذا هنايا لاحظ معايا عندنا لانتيغرال من 0 بلس لانفيني ديال الفونكسيون اف دو اكس ديال الين دو اكس على ا او كاري زائد اكس او كاري دي اكس. اش كتساوي؟ هي لانتيغرال من زيرو ندخل شي عدد، حيت المشكل هنا الا لاحظتي معايا كاينه حتى في زيرو، حيت الان زيرو ما كاينش. يعني من زيرو لواحد الان دو اكس دي اكس على ا او كاري بلس اكس او كاري، وهنا الزائد لانتيغرال من واحد بلس لانفيني الان دو اكس دي دو اكس
على ا او كاري زائد اكس او كاري. مزيان. دابا الا كان هذا كونفيرج وهذا كونفيرج، اذا هذا كونفيرج. خصني نبينهم. حنا شنو عندنا؟ حسبنا لي ليميت، داك لي ليميت اللي عطاهم لك ما عطاهملكش هكاك صافي. اذا هنايا الليميت عندنا باللي زيرو وفوازيناج زيرو. عندنا الليميت كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني ديال اكس على بويسونس الفا. غنكتب الفا هي 3 على 2 على بويسونس الفا اف دو اكس شحال كتساوي؟ لقيناها زيرو. هنا اي الفا شحال كتساوي لينا؟ الفا هي 3 على 2. مزيان. و3 على 2 مالها؟ حيت انايا عندي الريزومي هنا باش ما نغلطو حتى شي حاجه. والفا كبر قطعا من واحد ياك. حساب داكشي اللي عندنا في الريزومي. الريزومي غتلقاوه في البارتي ديال لي زانتيغرال جينيراليز. وحنا عندنا بلي داك الفا مالو راه اكبر قطعه من واحد. هادي اكبر قطعه من واحد. تما الا لاحظتي في داك الكورولير قال لك الا كانت ليميت بلوس لانفينيت اكس على بويسونس الفا اف دو اكس كتساوي زيرو، الفا اكبر قطعه من واحد، فحيت 3 على 2 راهي 1.5 اكبر قطعه من واحد. اذا مباشره راه لانتيغرال من زيرو حتى لواحد العدد. داك العدد تما راه قال لك باللي داك العدد يكون هنا راه في بلوس لانفيني، خدام على بلوس لانفيني، يعني داك العدد اللي غيكون عندك هنا يكون اكبر قطعا من زيرو صافي، ما كيساوي زيرو. يعني لانتيغرال من اش من واحد لبلوس لانفيني صافي ديال اف دو اكس دي اكس مال هذا راه كونفيرج. علاش؟ حيت الفا هنا اكبر قطعا من واحد. الا كانت الفا اصغر قطعا من واحد والليميت كتساوي لينا بلوس لانفيني، فهنا كنقول بلي راه ديفيرج صافي. الا كانت الفا اصغر قطعه من واحد والليميت هي بلوس لانفيني، خرجت بلوس لانفيني، فكنقول بلي راه ديفيرج. اذا بالنسبه لهذا انطلاقا من الليميت راه كونفيرج، انطلاقا من داك الليميت اللي حسبت. بقى لي هذا حتى هنا انطلاقا من الليميت. هنا عندي الليميت كون اكس طون فيغ زيرو اكس على بويسونس بيتا فوا اف دو اكس كتساوي لينا زيرو. تيلكو هنا اي بيتا شحال هي بيتا عطاها لينا؟ بيتا لاحظتي هي 1 على 2. 1 على 2 مالها اصغر قطعا من واحد. بما انه داك العدد هنا اللي عندنا بيتا اصغر قطعا من واحد، هذه راه لانتيغرال من اش من زيرو حتى لواحد العدد. كتكون من زيرو حتى لواحد العدد، من زيرو حتى دابا العدد هو واحد اف دو اكس دي اكس كونفيرج. اذا هذا راه كونفيرج، يعني داك الليميت اللي كيعطيك راه ماشي غير هكاك، هذا راه كونفيرج. دابا غادي نشوفو بالنسبه لاش. بالنسبه للسؤال 3. سؤال 3 قال لك مونطري واحد اللعبه تما، غادي نمشيو مونطريوها. ثلاثة قال لك مونطري. هادي يمكن فايت لي من مونطري حتى في شي تمرين في لي زانتيغرال جينيراليزي. لانتيغرال من 0 لواحد الان دو اكس على 1 زائد اكس دي دو اكس هي ناقص لانتيغرال من 1 لبلوس لانفيني ديال الان دو اكس على 1 زائد اكس دي دو اكس. وهنا راه عطاك الشونجمون دو فاريابل اللي غادي تخدم به. قال لك بوزي ان واحد اكس كتساوي 1 على اي. بوزي ان اكس هي 1 على اي. اذا غنبدا من هنا ونوصل لهنا، ولا نبدا من هنا ونوصل من هنا، اللي بغيتي نبدا انا من هنا. لانتيغرال من 0 لواحد ديال الان دو اكس على 1 زائد اكس دي دو اكس. هنا اون بوس داكشي اللي عطانا اللي هو اي كيساوي 1 على اكس صافي. اذا بما ان اي هو 1 على اكس، فالاشتقاق دي ديال تي اش غيساوي ليا؟ دي ديال تي سور دي اكس غيساوي الاشتقاق د 1 على اكس هو ناقص 1 على اكس او كاري. شنو هي 1 على اكس او كاري؟ عندنا اي هي 1 على اكس، يعني اي او كاري هي 1 على اكس او كاري. اذا رفعتي او كاري 1 او كاري هو 1، يعني هذه شنو هي؟ هذه هي اي او كاري. ومن هنا الا بغينا نجبدو دابا دي اكس اش غتكون دي اكس؟ دي دو اكس، هنا دي اكس غتطلع وهاد ناقص اي او كاري غادي تثبت المقام، هي ناقص دي دو اي على اي او كاري صافي مزيان. اذا هذه بالنسبه ليا هي دي دو اكس نعوضها. دابا خصني غير نشوف مين كيمشي اكس لزيرو فين كتمشي اي. هنا راه زيرو بلس راه على اليسار، مين كيمشي اكس لزيرو بلس فين كتمشي هاد اي؟ 1 على زيرو بلس بلس لانفين. ومين كتمشي اكس لاش لواحد فين كتمشي اي؟ هنا 1 على 1 راه هي 1، يعني لانتيغرال هذا اللي سميتو انا باي، فهاد اي هذا شنو يولي؟
هو لانتيغرال من اش. هنا من كتمشي اكس لزيرو فين كتمشي اي بلس لانفيني، ومن كتمشي اكس لواحد فين كتمشي اي لواحد ديال اش الان. غنعوض هنا لا عندي واحد على اكس هي اي، اذا شنو هي اكس؟ هي واحد على اي. اذا هنا الان اكس باش نعوضها بواحد على اي مقسوم على اش؟ واحد زائد اكس باش نعوضها بواحد على اي. وهنا دي دو اكس، شنو قلنا دي دو اكس؟ راه هي ناقص دي دو اي على اي او كار. مزيان. اذا بالنسبه ليا هنا هادي راه هي ناقصه تخرج، يعني يولي ناقص لانتيغرال من بلس لانفيني الواحد ديال اش ديال الان د واحد على اي. شحال هي الان د واحد على اي؟ الان د واحد على اي هي ناقص الان دو اي، معروفه هنا في دي اي مقسوم هنا على تنشر هنا اي او كاري في واحد على اي. شنو هي؟ اي، حيت اي او كاري في واحد على اي هي اي، و اي او كاري في واحد راه هي اي او كاري، ياك؟ بالنسبه ليا هذه هي هنا كاينه شي غلط. شنو عطانا هو تما؟ حتى الكتابه عندهم مخ صغيره هنايا ما تما. هنا كاينه اكس كار وهنا كاينه اكس كار، يعني هنا كاينه اكس كار صافي. يعني هنا ملي غنعوض اكس باش غتعوض هنا باكس كار، يعني واحد على اي او كار، وهنا في اي او كار. اذا بالنسبه لهنايا غيكون النص مختلف. هنا لاحظ معايا باللي هنا اي او كاري الا ضربتيها في واحد على اي او كاري في واحد على اي او كاري، يعني هي واحد على اي او كاري في اي او كاري شحال هي؟ واحد. وبالنسبه لهنا اي او كاري في واحد شنو هي؟ راه هي اي او كاري. مزيان. اذا هذه بالنسبه لينا هو اي. اذا بالنسبه ليا هنا لاحظ معايا بلي ناقص مع ناقص مشات، وباش نقلب هاد لي بون يولي من واحد بلس لانفيني تخرج واحد الناقص. هاد ناقص مع ناقص نساها، الناقص اللي غتخرج هي ديال القلب لي بون. هي ناقص شنو؟ لانتيغرال من واحد لبلس لانفيني ديال اش؟ ديال الان دو اي دي دو اي مقسوم على واحد زائد اي او كاري. لاحظ معايا لانتيغرال اللي وصل ليلو راه هو اللي قال لك وصل ليلو. هنا كاينه اكس وهنا اي، وهاد اي هذا راه كيتسمى بالمتغير الاسام. اذا هنا يمكن لي نبدلو باكس، يعني هذه هي ناقص لانتيغرال من واحد لبلوس لانفيني الان دو اكس دي اكس مقسوم على اش؟ على واحد زائد اكس او كار. هذه هي اي. اجي دابا ندوزو للسؤال الرابع والاخير. هاد السؤال 3 راه ما عطاهالكش هكاك، راه اي حاجه كيعطيها لينا باش نخرجوا بها شي سؤال اخر. ندوزو دابا للسؤال الرابع اللي هو اخر سؤال بقى لينا في هاد ليكزامان هذا، اللي قال لك مونطري كو ان لانتيغرال من 0 بلس لانفيني اللي بينا من قبل انه كونفيرجون فونكسيون اف دو اكس، بين بانه كيساوي واحد القيمه عطاها لينا ا او كاري زائد اكس او كاري تي ديال اكس كيساوي هو بي على جوج ا ال ان ا. اذا قال لنا نبينوا انه كيساوي هاد القيمه هذه. اذا غنبداو، ولكن خصك تذكر انه في السؤال 3 عطاني هذه مهمه بزاف، ما عطاهاليش هكاك، عطاهالي باش نستعملها. اذا بالنسبه لي هنا غنبدا من هاد لانتيغرال، حيت ما يمكنليش نبدا من هنا ونرجع لهنا، صعيبه بزاف. من هنا لهنا ممكنه. اذا هنا نسميه اي لانتيغرال من 0 بلس لانفيني ديال الان دو اكس على ا او كاري زائد اكس او كاري دي دو اكس. هنا بما انه عطاني هذه نحاول نرجع على هذا الشكل هذا، نرجع لهذا الشكل هذا. هنا شنو عندي في المقام؟ عندي واحد زائد اكس او كاري، وهنا عندي اوكس ا او كاري زائد اكس او كاري. اذا هنا هاد اكس هاد ا او كاري خصني نعمل بها باش هنا تولي لي واحد زائد شي حاجه او كاري. يعني هنا عملت ب ا او كاري في المقام لانتيغرال من 0 بلس لانفيني ديال اش الان دو اكس دي اكس. هنا مقسوم على اش؟ على واحد. من عملت ا او كاري هنا بقات واحد، هنا من نعمل ا او كاري نقسم عليها، يعني تولي اكس او كاري على ا او كاري اللي هي اكس على ا او كاري. هنا عاوتاني لاحظ معايا داكشي اللي كاين هنا او كاري، يعني واحد زائد شي حاجه او كاري، داك الحاجه اللي هي او كاري راه هي نفسها اللي كاينه داخل الالين. يعني هنا داخل الالين شنو خصني نبين؟ خصني نبين اكس على ا كما هنا. اذا نجي نشوفوا حنا العلاقه ما بين الين اكس و الين اكس على ا. كنعرفوا بلي الين اكس على ا هي الين اكس ناقص الين ا، و ا راه ستريكتومون بوزيتيف، و اكس راه في لانترفال 0 بلس لانفيني، يعني حتى هو راه ستريكتومون بوزيتيف. اذا بالنسبه لي هنا الين اكس ناقص الين ا، وانا شنو عندي هنا؟ عندي الين اكس وبغيت نجبدها اون فونكسيون د الين اكس على ا. يعني من هنا الين اكس شحال تساوي ليا؟
هاد ناقص الين نجيبها من الطرف الثاني، هي الين اكس على ا زائد الين ا. مزيان. ونجيو نعوضوها فين؟ نعوضوها يعني بالنسبه ليا هاد لانتيغرال اي شنو يولي ليا؟ اي هو واحد على ا او كاري، ياك؟ لانتيغرال من زيرو لبلوس لانفيني ديالاش الان اكس. شنو هي الان اكس؟ هي الان اكس على ا. هنا نفرق عليهم لانتيغرال واحد على ا او كاري. علاش؟ على واحد زائد اكس على ا او كاري ديد اكس. هنايا فرقت لانتيغرال هنا كانت واحد على ا او كاري، ياك؟ لانتيغرال علاش؟ على ديد اكس على واحد زائد اكس على ا او كاري. عاد فرقت هنا واحد على ا او كاري لانتيغرال دي اكس، هنا واحد زائد و الى اخره. يعني هنا زائد شنو؟ واحد على ا او كاري لانتيغرال. لاحظ معايا هنا لانتيغرال من زيرو لبلوس لانفيني ديالاش؟ ديال الان ا على واحد زائد اكس سور ا او كاري ديد اكس. مزيان نكملو. اذا لاحظتي هنا راه ولينا على هذا الشكل هذا، على الشكل اللي عندي في داك الفورميل اللي بينت من قبل، ياك؟ على هذا الشكل هذا. يعني من هنا نلاحظ هنا هاد الين ا راه كونستانت هي غادي تخرج. يعني هنا ايش غيولي ليا؟ هو واحد على ا او كاري. هنا اللي خصني نفكر فيه انني غندير شونجمون دو فاريابل باش نرجع على هذا الشكل. صافي غنرجع على هذا الشكل انا باش نقدر يعني هادي مع هادي يعني باش تختزل، يكون عندي شي اختزال تما. بالنسبه ليا هنا لاحظ معايا شنو الشونجمون دو فاريابل اللي عندي. يعني هنا داخل الالين تولي لي اكس، انا غنسميها تاي حيت هذا راه متغير. سميه تاي انت، يولي تاي هذاك متغير اصلا. يعني هادشي اللي نداخل شنو غنوضع؟ غنوضع اكس على ا. يعني غندير تاي كتساوي اكس على ا، ياك؟ حنا لي بوغ شنو عندنا هنا؟ واحد بلوس لانفيني زيرو واحد. حنا هنا عندنا زيرو، غندخلو شي حاجه هنا من بعد الشونجمون دو فاريابل هادي تولي كتساوي واحد. يعني تي تولي كتمشي لزيرو. فوقاش تي غتمشي لزيرو؟ فوقاش تي غتمشي لزيرو؟ الا كان اكس شحال كيساوي؟ تي فوقاش تمشي لزيرو؟ كان اكس كيساوي زيرو. التي فوقاش تمشي لواحد؟ تي فوقاش تمشي لواحد؟ حيت هنا غتولي تي يعني بلاص اكس غادي نوضع تي هي اكس على ا. يعني فوقاش هاد تي تمشي لواحد؟ الا كان اكس شحال كيساوي؟ تي كتساوي واحد. يعني اكس هي ا. يعني الا كانت اكس كتساوي ا فوقاش تي غيمشي لبلوس لانفيني؟ الا كانت اكس كتساوي بلوس لانفيني حيت ا راه ستريكتومون بوزيتيف. يعني بالنسبه ليا هنا هاد لي شونجمون دو فاريابل يعني هنا شنو هو العدد المناسب اللي غادي ندخل. صافي. هنا لاحظ معايا بلي اكس راه كتاخذ القيمه ا، ياك؟ اذا باش تمشي ليا انا داك تي الواحد خصها اكس تمشي لا. اذا هنايا بما انني خدام هنا باكس فخصني ندخل بيناتهم هنا ا. صافي. غندخل بعلاقه شال ا باش من بعد ما ندير داك الشونجمون دو فاريابل ديالي اكس على ا عيولي لانتيغرال من واحد بلوس لانفيني ومن زيرو لواحد. صافي. يعني شنو غندخل هنا؟ غندخل ا. اذا بعلاقه شال عيولي لانتيغرال من زيرو حتى ل ا الان اكس على ا على واحد زائد اكس على ا او كاري ديال اكس زائد لانتيغرال من ا لبلوس لانفيني ديال الان اكس على ا الكل على واحد زائد اكس على ا او كاري ديال اكس. وهنا برا عندي الالين ا راه كونستانت تخرج تولي زائد هنا الالين ا على ا او كاري، ياك؟ لانتيغرال ديال ديد اكس على واحد زائد هنا اكس على ا او كاري من اش؟ من زيرو بلوس لانفيني حيت هذا راه ما داخلش في هذوك، هذا راه يتحسب عادي. صافي. راه باينه على الشكل لا فورم ديال الارك طونجون. فهنا مساحه كان بالنسبه لهنا بلوس لانفيني. اذا هنا دابا نبدا الشونجمون دو فاريابل. شنو الشونجمون دو فاريابل اللي غندير؟ ان تي كتساوي اكس على ا باش نولي على هذا الشكل. اذا هنا اون بوز التي شحال كتساوي؟ اكس على ا. يعني من هنا الا بغيت دي اكس ا بعدا تطلع غتولي تي ا كتساوي اكس. يعني من هنا شنو هي دي اكس؟ راه هي ا كونستون فوا دي تي. مزيان. حنا بالنسبه لي بورن مين كتكون اكس كتمشي لزيرو؟ مين اكس كتمشي لزيرو فين كتمشي تي؟ التي زيرو على ا هي زيرو. مين كتمشي اكس لاش؟ هنا عندي اكس ماشيه لا. مين كتمشي لاكس لا تي فين كتمشي؟ تي كتمشي لا على ا اللي هي واحد. ومين اكس كتمشي لبلوس لانفيني فين كتمشي تي؟
هنا بلوس لانفيني على عدد موجب راه هي حتى تمشي لبلوس لانفيني. ايوا هنا غادي نجي اذا هاد اي هاد لانتيغرال ايش غيولي ليا 1 على ا او كاري. هنا لانتيغرال من داخل لانتيغرال من اش ملي كتمشي اكس لزيرو فين كتمشي تي حتى هي لزيرو، ملي كتمشي اكس لا فين كتمشي تي كتمشي لواحد. صافي ديال اش الالين اكس على ا راه وضعتها بلي هي تي، هنا علاش على 1 زائد تي او كاري. وشنو هي دي اكس؟ دي اكس بدالاش دي تي، دي اكس هي ا دي تي، يعني هنا ا هي خرجات دي تي، هنا زائد هاد لانتيغرال هذا ملي كتمشي اكس ل ا فين كتمشي تي كتمشي لواحد، يعني من واحد ملي كتمشي اكس لبلوس لانفيني حتى تي كتمشي لبلوس لانفيني ديال اش الالين اكس على ا اللي هو الين تي على 1 زائد اكس على ا او كاري اللي هو تي او كاري. ديت اكس شنو هي ا دي تي، ها ا خرجات وهاد دي تي حيت ا كونستان، هنا زائد الالين ديال ا على ا او كاري لانتيغرال ملي كتمشي اكس لزيرو فين كتمشي تي حتى هي كتمشي لزيرو، ملي كتمشي اكس لبلوس لانفيني تي حتى هي كتمشي لبلوس لانفيني ديال اش دي اكس هي ا دي تي، ها ا خرجات هنا دي تي مقسوم على اش على 1 زائد تي او كاري. مزيان اذا بالنسبه لي هنا غادي نجي هاد اي هذا اش كيساوي ليا. لاحظ معايا عندي ا هنا و ا هنا، راه هادشي راه معمل ا هنا و ا هنا ممكن تخرج داك ا تولي هنا ا على ا او كاري. هنا في لانتيغرال ديال من زيرو حتى لواحد الالين دو تي على 1 زائد تي او كاري دي تي، وهنا زائد لانتيغرال من 1 لبلوس لانفيني الالين دو تي على 1 زائد تي او كاري دي تي، وهنا زائد الالين د ا، هنا ا مع ا او كاري هي ا. بالنسبه للانتيغرال من 0 بلس لانفيني دي تي على 1 زائد تي او كاري، شنو هو البريميتيف دي تي على 1 زائد تي او كاري؟ راه هو الارك طونجون. اذا هذه الارك طونجون دو اكس من اش من 0 حتى لبلس لانفيني. مزيان. اذا بالنسبه لي هنا اش غيولي لي هادشي اي لانتيغرال اي غيولي هو ا على ا او كاري هي 1 على ا، وهنا لانتيغرال من 0 ل 1 ديال الالين دو تي على 1 زائد تي او كاري دو تي. هاد لانتيغرال من 1 بلس لانفيني الالين دو تي على 1 زائد تي او كاري دي تي اش كيساوي؟ لانتيغرال من 1 بلس لانفيني الالين دو تي على 1 زائد تي او كاري دي تي هو ناقص، يعني غنكتبو ان لانتيغرال من 0 ل 1 الالين دو تي على 1 زائد تي او كاري دي تي. هنا لانتيغرال من 1 بلس لانفيني اش كيساوي؟ هو ناقص لانتيغرال من 0 ل 1 الالين دو تي اي بلاص اكس غنكتب تي على 1 زائد تي او كاري دي تي، وهنا برا زائد الالين دو ا على ا، وهنا ندخل نعوض في الاول غنحسب الليميت الارك طونجون في بلس لانفيني اللي هي بي على جوج ناقص نعوض بزيرو، الارك طونجون زيرو راه هو زيرو. اذا بالنسبه لي هنا اش غادي يولي عندي هادشي اذا بالنسبه لي هنا اي اش غيساوي لي هنا 1 على ا. واحد معايا لانتيغرال من 0 ل 1 الالين دو تي على 1 زائد تي او كاري دي تي ناقص لانتيغرال من 0 ل 1 الالين دو تي دي تي على 1 زائد تي او كاري، يعني هذا مع هذا مشى زيرو، وهنا زائد هنا بي على جوج ناقص زيرو هي بي على جوج، بي على جوج في الالين دو ا على ا راه هي بي الين ا على جوج ا، يعني اخيرا شنو سوت لينا ا؟ راه هي بي على جوج ا الين ا. هذه هي القيمه ديال لانتيغرال اي، وهي نفس القيمه اللي قال لي مبينه بي على جوج ا الالين ديال ا. هنا الفكره كامله فين كانت؟ هي في انك تدخل ما بين زيرو و بلس لانفيني، انك تدخل ا، هذه هي اللي مهمه خصك تركز معاها، حيت لما دخلتيش ا تخربق. صافي، يعني هذه هي الفكره المهمه اللي كاين فيها شويه التفكير، انك تدخل ا باش داك الشونجمون دو فاريابل تي كيساوي اكس على ا فوقاش تمشي تي لواحد الا كان اكس كيساوي ا، يعني انت غتدخل ا بيناتهم. اذا هكا كنكونوا ساليين هذا ليكزامان هذا، نشوفكم في حصه مقبله ان شاء الله مع تمارين اخرى بالنسبه للانتيغرال جينيراليزي، ولا كان شي اكزامان زوين دابا نعاود نصحو حتى هو.